Bienvenue sur ma chaîne La Séance الحصة. مرحبا بالجميع في قناة لا سيونس الحصة لتعلم اللغة الفرنسية من البداية إلى الاحتراف. قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم بغيت نشكركم بزاف حيت القناة غدا وكتكبر، وصلنا 4000 ابوني. شكرا بزاف على الدعم ديالكم وان شاء الله تزيد تكبر القناة. هذا الشيء كيزيد يشجعني باش نحط لكم دي فيديو اكثر وباش نعلمكم اللغة الفرنسية باسهل وابسط طريقة ممكنة. شكرا بزاف على الدعم ديالكم. الدرس ديال اليوم غادي يكون حول لو سون ك غادي نسمعوا ك لو سون ك. الكتابه ديالو شنو غادي نشوفوا؟ فهنا عندنا بزاف ديال الكتابات ديال هاد لو سون. عندنا اولا لا لتر ك ك ك، لا لتر كو كو، عندنا لا لتر كو متبوعه ب او كو متبوعه ب او. لا لتر سي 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 عندنا دوبل سي سي مكتوبه جوج ديال المرات. واخيرا سي اش سي اش. فهاد لا لتر كيعطيونا لو سون ك ك. هادشي اللي غادي نشوفو في هاد الفيديو. غادي نبداو اولا بلا لتر ك. لا لتر ك كوم كيلومتر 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 هو كيلومتر كيلومتر. فهاد لا لتر اللي هي ك دائما كتعطينا لو سون ك. فيما تشوفوا لا لتر ك غادي تسمعوا الصوت اللي هو ك. كيلومتر مثلا ان كوالا، ان كوالا غادي نكتبها لكم هنا ان كوالا. ان اوتر اكزامبل ان كيبي، ان كيبي. فكيف ما كتلاحظوا كنشوفوا لا لتر ك وكنسمعوا ك كيلومتر. والان لا لتر كو وغادي ناخذوا بعض الامثله. 5 5 كتسالي بكو كنسمعوا ك 5. والكلمه الثانيه هي كوك كوك ديك. عندنا فقط جوج ديال الكلمات في اللغه الفرنسيه اللي كينتهيو بلا لتر كو واللي هما هادو 5 كوك 5 كوك. لكن دائما لا لتر كو كتكون متبوعه ب او. ناخذوا بعض الامثله. ايكيب فريق، ايكيب ايكيب ايكيب. لا لتر كو متبوعه ب او و اي. كتقرا كي كي كتعني الذي او من. كي. كيستيون سؤال، كيستيون كيستيون كيستيون. نمروا لا لتر سي. لا لتر سي كتعطينا لو سون ك اذا جاءت متبوعه ب ا او او. مثلا كوك كوك. فهنا سي متبوعه بلا فوايي اللي هي او فكنسمعوا ك ك او كوك كوك. او اذا كانت متبوعه بكونسون كنسمعوا ايضا ك. مثلا كريي كريي. فهنا سي متبوعه بلا كونسون اللي هي ار كريي كريي. او اذا جاءت في اخر الكلمه مثلا غنكتب لكم هنا بارك بارك. ترك ترك. اشيك اشيك. غادي نخليكم رابط ديال لا لتر سي حيت ماشي دائما كتعطينا لو سون ك. لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف وما تنساوش تشوفوها حيت مهمه بزاف. نمروا الان دوبل سي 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 يعني لا لتر سي مكتوبه جوج ديال المرات كوم اكوردي اكوردي. فهنا ايضا كتسمعوا ك كتعطينا ك لو سون ك اكوردي اكوردي. لكن ردوا البال الا كانوا عندنا دوبل سي اذا كانوا متبوعين بلا فوايل او و اي كيعطيونا لو سون كس كس. مثلا فاكسان فاكسان فاكسان. غنكتبها لكم هنا. فهنا فاكسان عندنا دوبل سي متبوعه باي فكنسمعوا لو سون كس فاكسان حيت متبوعه باي. ناخذ اكزامبل ديال او اكسون اكسون. فعندنا دوبل سي غتكون متبوعه ب او اللي هي اون فوايل فكنسمعوا كس كس فاكسان اكسون.
واخيرا لو سون ك تنحصلوا عليه مع لي دو لتر اللي هما سي و اش. سي و اش كنا شفناهم في فيديو سابق كيتنطقوا ش. كنشرح لكم في فيديو اخر راه كاين في القناه، راه بيديروا غادي يكون في صندوق الوصف. سي اش كيعطينا لو سون ش. لكن سي اش تنطق احيانا ك في كلمات معظمها من اصل يوناني، مثلا اوركستر. اوركستر هي اوركسترا. اوركستر فهنا سي اش تنطق ك. اوركستر هذه ما تنقراوش اورشستر، ما كنسمعوش سي اش انما ك. اوركستر. كورال. كورال. كرونومتر. كرونومتر فالسي اش ماشي دائما تنطق ش، انما في بعض الكلمات اللي كتكون اصلها يوناني تنطق ك، كتعطينا لو سون ك. اوركستر. كورال. كرونومتر. نعاودوا الان قراءه الكلمات وركزوا معايا في لو سون، يعني شنو غادي نسمعوا. كيلومتر. 5. كوك. équipe. qui. question. coq. crier. accorder. orchestre. chorale. chronomètre. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. تعرفنا على لو سون ك، شفنا ايضا الكتابات المختلفه اللي كيعطيونا هاد لو سون، شفنا ايضا كلمات وشرحتهم لكم. الا كان عندكم اي سؤال خليوه لي في التعليقات، ما تنساوش تشجعوني بلا كومونتير بلا جيم بنشر القناه مع الناس اللي كتعرفوهم باش تزيد تكبر القناه ان شاء الله. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله اللي غادي تكون غدا. الى اللقاء.